الله تعالى وبركاته. اعزائي التلاميذ ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد هذا ان شاء الله اللي غادي نشوف فيه لا ريزومي ديال الشابتر 4. فوالا غادي نبداو ان شاء الله بلي بيرسوناج ديال الشابتر 4. لي بيرسوناج يعني الشخصيات اللي كاينين في هذا الشابتر هذا. فوالا كاينه لاله الزبيده، لو ناراتور، لاله عيشه، مولاي العربي، دريس لو تينيور، المعلم اسلام اي لي زونفون دو فوازين دو لاله عيشه. دونك بالنسبه اللي ما كيعرفش دريس لو تينيور، دريس ماشي دريس العود، هذا دريس لابرونتي ديال المعلم عبد السلام، يعني المتعلم ديال المعلم عبد السلام هو اللي كيتسخر ليه وخدام مزيان. دونك هذا بالنسبه لي بيرسوناج. بالنسبه لليل كاين دار الشوافه وكاين لا ميزون ديال لاله عيشه زنقه الحجامه. دونك لا ميزون ديال لاله عيشه راه كاين زنقه الحجامه. تري بيان. بالنسبه للطون راه لي بروميير جور دو برينتون، يعني الايام الاولى ديال الفصل الربيع بالضبط لو جودي اي لو فوندردي اللي كاين في هذا الشابتر هذا. اذا قلنا الا تطرح لكم واحد السؤال quels sont les saisons de la boîte à merveille, il y a 3 saisons, ce sont l'hiver, le printemps et l'été. اذا قلنا كاين فصل الشتاء وفصل الربيع وفصل الصيف. فصل الخريف ما مذكورش عندنا في هذه الروايه هذه. مزيان. وإلا تطرح سؤال اخر كاين لي لا ديغي توتال دو ليساي، تقدر تقول 9 موا، تقدر تقول 3 سيزون بريسك من اني. اذا المده ديال الحكي في لابوات المرباي هي 9 ديال الشهور، لذلك 3 سيزون من فصل الشتاء، فصل الربيع وفصل الصيف. مزيان. بيان. دونك بالنسبه لي زيفينمون برينسيبو ديال هذا الشابتر هذا، au premier jour du printemps لاله زبيده et son fils rendent visite لاله عيشه qui habitait زنقه حجامه. اذا في الايام الاولى ديال فصل الربيع لاله عيشه والولد ديالها زاروا قاموا بالزياره ديال لاله عيشه اللي كتكون في زنقه الحجامه. مشاو مقدين عندها وداك الشيء هو هذاك وكلشي بخير، وحتى دريس للتاني وصل عليهم واحد الكفه عامره بالخضره وبالفواكه وقارب ديال السكر وباكيه ديال اتاي وقرطه ديال النعناع. مزيان. سيدي محمد profite de l'occasion pour jouer avec les enfants des voisins. Automatiquement c'est normal ان واحد الطفل مشى لعند شي ناس وضيف وداكشي راه غادي يخرج يلعب مع الاطفال ديال داك الحي هذاك. سيدي محمد بروفيت ديال لوكازيون اي جوي افيك لي زونفون دو فوازين ديال لاله عيشه، خدا الفرصه ولعب، قام باللعب مع الاطفال ديال الجيران ديال لاله عيشه. وبطبيعه الحال لي جو اللي لعبوا لو جو دو لا شومبار اي جو دو لا ماري، ولعبوا اللعبه ديال الزواج المشهوره عندنا في المغرب. Et après, les deux femmes pleuraient à cause des malheurs de مولاي العربي. دونك فاش كانت لاله عيشه هي ولاله زبيده كيتحدثوا، دخل مولاي العربي غير العاده ديالو، دخل الوجه ديالو شاحب وداكشي. دونك مولاي العربي a été trahi par son associé عبد القادر. مولاي العربي تقولبوا الشريك ديالو عبد القادر دا ليه السبوت، دا ليه راس المال وكلشي. دونك لي دو فام بلوغي ا كوز دي مالور مولاي العربي، العيالات بجوج غادي يبكيو بسبب داكشي اللي وقع لمولاي العربي. L'après-midi de vendredi, لاله زبيده racontait à son mari les problèmes de مولاي العربي. اذا قلنا هي زارت لاله عيشه نهار الخميس، نهار الجمعه من بعد الظهر عودات لراجلها لي بروبليم ديال مولاي العربي افيك سون اسوسيي عبد القادر. قلنا مولاي العربي تيتخاي باغ عبد القادر، اذا قلنا تقولبوا عبد القادر ودا ليه راسو. نكملوا هنايا، غادي نمسح هذه نكمل فيها واحد ليفينمون اللي باقيين كنت نكتبوها. دونك ليفينمون ديرنيير ليفينمون اللي كاين هو ان المعلم عبد السلام racontait à son fils l'histoire de Abdullah l'épicier. هذا عبد الله l'épicier qui raconte des histoires. إذا فاش سال الحق ديال الاب عاود الابن ديالو على عبد الله
ليبيسي. هذا عبد الله ليبيسي هذا كان مشهور انه كيعاود الحجايات، كيعاود القصص، عنده واحد الطريقه خاصه كيعاود بها القصص. بحال مثلا شي واحد كيكون معروف كنجلس حداه كنبغيو نريحو حداه باش يبدا يعاود لينا القصص. دونك هادشي اللي كاين هذا نعاود لي زيفينمون. قلنا راه au premier jour du printemps Lalla de son fils rend visite à Aïcha qui avait des enfants jeunes. Sidi Mohamed profite de l'occasion pour jouer avec les enfants des voisines. قلنا يلعبوا هاد اللعب هذا اللي سالا باغ ان باغار، باغ اون باغار، باغ ان ديسبيت. راك عارف الدراري اللي كيكونوا يلعبوا راه في الاخر كيسالوه بالعصا. Les deux femmes pleuraient à cause du malheur de Moulay El Arabi. Après-midi de vendredi, Lalla Zoubida racontait son mari les problèmes de Moulay El Arabi. Dernier événement, Ma'alem Aslan racontait son fils l'histoire de Abdallah l'épicier. Abdallah الميتي ديالو c'est un épicier. الى هنا اعزائي التلاميذ نكون انني قد ساليت هذا الشابتر هذا، غادي نخلي لكم السبوره قويه باش تنقروا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، ونتلاقاو في الفيديو جديد ان شاء الله.